كيما واحد هذا ما نقدرش. هذه عيط عيط. هاك اختي هاك. يا زميل هذيك. روح روح. الو السلام عليكم دادي. ça va خيو. الله غير نعمه وعطاني محمود عطاني ال numéro تاعك. يرحم باباك انا نسقيك ونسقيك. راك بالدور. يا ربي يجازيك راني عند باب خليني ما نطولش عليك. يا زوج. شوفوا ليه كيما تقدر كان معنا انا ساعات والله نبيعوا الغاشي وما قدرنا. والله عملت فيا مليح والله. صباح باذن الله راني في réseau. ماشي شغل لازم كمل معنا السلاح حتى نكملوها puisque رايحة ومن بعد نشوفوا. انا شوف صافي انا plaisir ديالي كي نخدم ولاد واضح معنا صغير ثاني كل خبز تاع sport خلاص نعاوننا والله ما خلاص ما كاش بورك تسمى ما ساعة شاف ساعة نبداو ماشي نبداو 8 نكونوا ان شاء الله يحفظك شيخ. الله يحفظك شيخ. ادخل الله داير واحد صح. معليش والله شتو نحكي مليح. عندك والله صاحبي نقول لك سيدي جيبو والله والله ماشي كامل. الله يحفظك شيخ الله ساعة وليد الله يجازيك. ما تطولش عليا الوقت تاعك. خلاص. L'équipe, ça va, j'espère que vous allez bien l'équipe. تشوفوا l'équipe ولا لا ça va كم ملاح. السلام عليكم. هذه بعد صح. انت مريض بصح بالك تهضر معاك تقول لي live. انا داير live الهادي يا خو شبيك. اسمع انا راح لي الحال انا حنا نطرين. الشيخ حمزة والشيخ ياسين. شبيه؟ خصهم خدامين. انا هضرت له عليك انا حنخدم 7 تاع الصباح. جيت تخدم صباح ربي. نخدم معاك. خدم انا باين ما بالي تجيب moto دورو فيها. شبيك مريض نتايا قالوا نخدم. خدمش انا خدم انت اخويا ربي يعاونك. خدمة البهايم خدمة الرجال. قالوا البهايم ولا انتم اصحاب النني كاين بزاف عباد كيما انتم بالك. روح باك روح روح شوف وندمت قلت لك شريك والله غير ندمت. شبيك الهادي يا اخو انا ما قصدتش انا باش نحرجك ولا يا. الو واش نور الدين؟ ça va خويا انت؟ الحمد لله يا خو سحقيتك يا خصني مليون يا en urgence يا. كيفاش؟ ما عندكش؟ كش ما عندكش هذيك تمسخر بيا يا. تما كي نديك تحوس بال moto كدا معليش تما يكون عندك ودوكا كيما سحقيتك ما كاش. صح صح معليش صح. شنو ندير دوكا يا الهادي؟ شوف الهادي صاحبي الهادي. الهادي ça va خويا انت كيف نقلق هكذا؟ سحقيتك يا غير الخير. سحقيتك خويا. واش كاين؟ دي صاحبي خصوني مليون باش نجيب passeport تاعي وسحقوا لقيتك غير نتايا ما لقيت حتى واحد. مليون؟ علاش ما جيتش تخدم تدي مليون؟ ولا جيت عند البهيمة تدي مليون؟ علاش هاد الهضرة هادي زعما شديتها لي؟ شبيك انت صاحبي تاع صغر يا سلف لي مليون هادي ما نعطيهولك هذا ما كان. ترجع لي مليون؟ منين ترجع لي مليون انت؟ افراك ما عندكش ولا طحت في الربيط جاي عند الهادي صاحبك ونام صحابك تاع الموطوات تخلص لهم بيتزا طاكوس ما كان حتى واحد. دوكا الهادي ياك روح روح بيبي روح روح هكا الهادي. انا صاحبك تاع صغر دير لي هكا الهادي شفع عليها ديها رجلها الصحبة. كان واحد تخدم معايا البهيمة راهي دير في العاط. يا الله ما زدت نهضر معاك يا الهادي، والله ما زدت هضرت معاك يا ديها رجلها الصحبة. هادي فيك فيك سبحان الله فيك. قلت له سلف لي مليون وحش يسلف لي شكون؟ الهادي زعما صاحبي تاع صغر. كيفاش يسلف لك مليون وانت لا خدمة لا خدمة؟ نرجعه له صاحبي. منين ترجع انت؟ منين ترجع؟ منين ترجع؟ انت تنوض على الزوج كاش ترجع مليون؟ فاهم؟ لا لا عنده الحق، ما رجع لك خليك تخدم انا ما خدمتش. انت مازالني صغير جاي للدنيا انت نخدم دوكا شي. طويل عليا عرض عليا مازال صغير. هذاك تولد العقلية هذيك تاع من الصغر انا مازالني صغير ما نخدمش، نخدمها لواحد اخرين. تكمل بالك تحق 40 سنة ما تخدمش انت، ما تقدرش دير avenir وليدي، ما يغركش الصغر، الصغر ماشي دايما بابا العزيز. ولا موالفين عباد على جال moto يكلخولك وانت كنت تحت هذيك غير على جال moto يا بابا العزيز. راك طحت في الضيق وشوف هذاك هو صاحبك تاع الصح اللي جا داوس معاك باش تخدم معاه، ماشي صاحبك كان نروحو ناكلو طاكوس بال moto، ما بان صحاب طاكوسات ما كان. واش دير بالمليون؟ باش نجيب passeport تاعي. ال passeport تاعك شوف انا نسلفولك مليون بصح تخدم. نخدم شي ربي يحفظك شي بارك الله فيك. إيه خلاص ما تقتلنيش، خنقتني. العزيز بارك الله فيك. ها.